الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه
بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا